كان في حياتنا ثوابت بخصوص شراء تذاكر الطيران أو حجوزات الفنادق. كان يقول لك مثلا أحجز من بدري قبلها بشهرين بثلاثة شهور هيكون السعر أقل من الآن. أعتقد يعني من واقع التجارب إنه ما صارت في هذه إلا في حالة واحدة، إذا فعلا كان الرحلة عليها ضغط. لكن الرحلة لو ما عليها ضغط ممكن يكون السعر قبل الرحلة يعني بيوم أو بيومين يكون أرخص من ما كنت راح تحجزها من شهر أو من شهر ونص، أو يكون نفس السعر. نفس الشيء كان أيضا من الثوابت عندنا إنه سعر الفندق عادة لما تحجز من الفندق مباشرة بيكون أرخص من المواقع سواء بوكينج أو غيرها. وكمان هذا ممكن ما يكون صحيح حاليا. فمثلا لما تروح الفندق تقول له كم سعر الغرفة، مثلا يقول لك يعني سعر الغرفة ب 100 ريال، تيجي تلاقي سعرها في بوكينج بالنسبة لك انت مثلا ب 80 ريال، يعني ارخص تقريبا ب 20%، لانه انت بيكون عندك خصم مثلا في موقع معين فبيعطوك خصم مثلا 30 الى 40%، فبتلاقي انه السعر اوفر من الفندق. وهذا حصل معايا اكثر من مرة، اروح الفندق كم سعر الغرفة، سعر مثلا غرفة بكذا، اجي اشيك عليها بوكينج، اقول له طيب انا حصلتها بوكينج بهذا السعر، هو اذا بيده يقول لي طيب خلاص انا اعطيك نفس السعر. هو ايش يستفيد؟ هو يستفيد عشان يبغاني احاسبه كاش. اذا ما يقدر يعطيني نفس السعر اللي انا هاخذه يقول لي خلاص اوكي احجز من بوكينج. وهذا حصل معايا في هذه الرحلة تحديدا.